بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي في كل مكان؟ يا رب ان شاء الله تكونوا بخير. احنا النهارده هنكمل مع بعض باقي الالفابيت. النهارده هناخد مع بعض حرف الاس. تعالوا نشوف شكله بيتكتب ازاي. حرف الاس حاول يتكتب كده، ده اس كابيتال، ده شكله كبير بالشكل ده. بعد كده اس سمول بتبقى بين السطرين بالشكل ده، يبقى ده اس كابيتال اس سمول. طيب صوت حرف الاس حبايبي س س، يبقى صوت حرف الاس س س. طيب تعال نشوف كلمة مثلا زي كلمة ايه، زي كلمة sun شمس، زي كلمة ايه sun. زي كلمة ايه تاني sad حزين، sad حزين. هنا فتحنا طبعا sad حزين، هنا sun. يبقى صوت حرف الاس س س. طيب تعال نشوف الحرف اللي بعده، حرف التي. ده تي كابيتال، بنعمل واحد كده شرطة عريضة، ده اسمه تي كابيتال. طيب تعال نشوف التي سمول، يبقى الشكل ده، ده اسمه تي سمول. طيب صوت حرف التي حبايبي ت ت ت. طيب زي كلمة ايه، زي كلمة تيبل تيبل. طبعا هنا في حرف الاي فتحنا تبقى تيبل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.